Shopping صار أهين على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. رح نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك بصير فيكم تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما إلكم غير تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على الرقم 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم من دون أي كلفة إضافية. منذكركم إنه مكاتب Best Seller بتفتح كل يوم من 7:30 الصبح ل 7:30 المساء وحتى يوم الأحد. Shoe organizer شبه خزانة بتنظم وبترتب الأحذية. Shoe organizer مصنوعة من الكرتون السميك، يعني ما بتنخزق وبنفس الوقت منا تقيلة بالحمل. Shoe organizer بتساع 12 جوز أحذية مقسمة لعلب وإلها غطا شفاف فينا نشوف من خلاله، وهيك بتسهل علينا عملية الاختيار تبع ال shoes بلا ما نتلبك بفتح العلب المسكرة يلي بتكون مجمعة بالخزانة. بسعر $26 بتحصلوا على shoe organizer قياسها مناسب كتير، 60 ب 55 سنتيمتر وارتفاعها 11 سنتيمتر، يعني فينا نحطها تحت التخت أو بأرض الخزانة، وفينا حتى نوقفها ونتركها ظاهرة برات الخزانة لأنه حجمها مناسب ومرتب. ب $26 فيكن تحصلوا على shoe organizer هالشبه الخزانة يلي كتير مرتبة، ومثل ما قلت لكم وزنها خفيف ومناسب. العرض هلا مقابل شراء 2 shoe organizer بتحصلوا على الثالثة مجانا. اتصلوا على Best Seller على الرقم 01 44 55 55، وب $26 بتوصل لعندكم بلا كلفة دليفري. كلنا عنا هوس جسمنا واكثريتنا عم نجرب نلاقي وقت للجيم لنضل محافظين على ال look وعلى صحتنا للمدى البعيد. من هيك احسن طريقه لنتابع وزننا وتفاصيله هو انه يكون عنا ببيتنا body fat and hydration scale يلي سعره $44. منه ميزان عادي، هو عباره عن ميزان digital لنزين وزننا العادي والمفصل. بيعطينا نسبه الدهون بالجسم، نسبه المي بالجسم، مؤشر ال BMI ووزن العضل. طريقة استعماله كتير هينة، ولتكون أهين بيجي معه كتالوج لنقدر نعرف إذا نحن ضمن المعايير الصحيحة أو لا. Body fat and hydration scale سعره بس $44، وهيك منضل up to date على وزننا بكل تفاصيله، خصوصي للعالم ال sportif. اتصلوا على Best Seller على الرقم 01 44 55 55 واحصلوا على الميزان ال digital، وبيوصل لعندكم ب $44 وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. كلنا منضل عم نركض ورا الوقت، وكل ما سرعنا طريقة شغلنا كل ما استفدنا من وقتنا. Veggie cooler and mixer منقرة على الكهرباء سعرها $40. بتنقر الكوسة، الباذنجان، البطاطا، البندورة وكل أنواع الخضرة والفواكه يلي بتخطر على بالكن. فيها زر كرمال تخفيف وتسريع عملية النقر. مش بس بنستعملها للنقر، بيجي معها كمان راس تاني وهو عبارة عن ميكسر أو خلاط. فينا نستعمله للجاتو، لل sauce blanche، للكاسترد، للأومليت، للمغلي، ولكتير اشياء بدها خفق وتحريك. ب $40 فيكن تحصلوا على veggie mixer. بدكم بس تتصلوا على Best Seller على الرقم 01 44 55 55، وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. مين منا ما بيعاني من أوجاع الظهر والرقبة، إن كان بقعدتنا الغلط بالمكتب أو إذا بحكم شغلنا عنا سواقة لوقت طويل أو أي عمل متعب بنعمله بحياتنا اليومية. Royal Posture مشد بينلبس على الظهر لتجليس العمود الفقري وانحناء الظهر، مش مثل غيره من المشدات، مصمم بطريقة كتير مريحة لما يزعج بالتنفس، وحتى فيكن تلبسوه تحت الثياب لأنه منه سميك وما ببين. ولكل شخص عنده disc أو تكلس ما له غنى عن Royal Posture. بسعر $30 بس بيوصل لعندكم من دون أي كلفة إضافية، وهو كفيل للتخلص من أوجاع الظهر والرقبة. ما إلكم إلا تتصلوا على Best Seller على الرقم 01 44 55 55 وبيوصل بسعر $30 بلا أي كلفة إضافية. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم دايما تتصلوا على رقم Best Seller 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. منذكركم انه مكاتب Best Seller بتفتح كل يوم من 7:30 الصبح ل 7:30 المساء حتى يوم الاحد. تابعونا دايما على MTV.